سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضروا بوشنيخه بطريقه سهله وبسيطه، واهم شيء بمكونات اقتصاديه. كيف العاده البنات ما غاداش نقوي شي مكونات باش اي واحد يمكن ليه يحضر هاد البوشنيخه. والبنات هاد البوشنيخه كتجي لذيذه بزاف بحال المذاق تاع الشباكيه. نبداو في المكونات اللي هي سهله وبسيطه. هنا عندي كيلو تاع الدقيق، دقيق خاص بالحلوى اللي غابلته مزيان، وعندي نص لتر تاع الحليب عادي ما يكون سخون، وهنايا عندي واحد شويه الملحه، وعندي 250 غرام تاع الزبده. يمكن لكم ديروا الزبده تاع الحك اولا الزبده تاع الحلوى اللي متوفر عندكم. وهنايا عندي 2 معالق كبار تاع المزهر، وعندي 5 معالق كبار تاع السمسم او جلجلان اللي حمرتهم واحد شويه وطحنتهم، خليتهم تبردوا وطحنتهم. يمكن لكم تضيفوا حتى شويه اللوز، تا كيعطي واحد المذاق اللي لذيذ بزاف. واهم شيء البنات هاد بوشنيخه كتجي بحال المذاق تاع الشباكيه. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو، غناخدو قصريه غنوضع فيها كيلو تاع الدقيق اللي يكون مغابل البنات كيف ما قلت لكم، وغادا نضيف واحد شويه الملحه، ماشي بزاف غير شويه كيف ما شفتوا البنات، غير شويه الملحه. وغادا نضيف 250 غرام تاع الزبده، بسم الله. صافي وغنبدا ندخل هاد الدقيق في هاد الزبده حتى نحصل على عجين اللي يكون مرمل بحال شكل العجين تاع صابلي البنات. وهنا البنات من بعد ما رملت العجين تاعي كامل دخلت فيه ديك الزبده. هاد الدقيق خلطته مع الزبده مزيان ترمل ليا الدقيق كله. صافي هنا غنضيف السمسم او جلجلان كيف قلت لكم 5 معالق كبار. ضروري البنات الجلجلان طحنوه مزيان باش ما يتقطعش لكم العجين في الاخر. كيف ما شفتوا مكونات اللي ساهله وبسيطه، يعني ما فيش شي مكونات معقده ولا كثيره. صافي غندخل هذاك الجلجلان مع الدقيق، وغادا نضيف 2 معالق كبار تاع الزهر. يمكن لكم تضيفوا حتى سكر فاني في بلاصه ما كنتوش كتبغوا المذاق تاع الزهر، ديروا سكر فاني حتى هو كيعطي واحد المذاق اللي زوين. صافي وفي الاخر غادا نجمع بالحليب نص لتر تاع الحليب البنات اللي يكون عادي ما يكون لا سخون لا حتى شي حاجه. صافي وغنجمع تنحصل العجين البنات اللي يكون شاد في راسو، ضروري العجين يبقى قاصح وشاد في راسو حيت من بعد غادي نطلقوه في الماكينه. الماكينه كتبغي العجين يكون قاصح باش ما تقطعش لينا العجينه او تلصق لينا في الماكينه. صافي انا نطفي بحال هكا تنجمع العجين تاعي كامل ونرجع معكم. العجينه تاعنا البنات من بعد ما جمعتها كيف ما شفتوا العجينه راه قاصحه وقابطه في راسها مزيان. ضروري حنا ما ندلكوش هاد العجينه غير كنجمعها بهاد الطريقه، كنبقى نجمعها بهاد الطريقه كتجمع ليا. صافي هنايا انا غادا نقادها باش غنقطعها قطع اللي تكون متساويه كيف ما تشوفوا معايا. بهذا الشكل صافي انا نستعمل بحال هكا نقطع العجين تاعي كله قطع متساويه ونرجع معكم مباشره غادي نبداو نخدموا بها. البنات شكلت العجين تاعي كامل متساوي. ضروري البنات نغطيه بالبلاستيك باش ما ينشفش ليا العجين، حيت اللي نشف غيبدا يتقطع معكم في الماكينه. وغنبدا كناخذ بالوحده وكنخدم هانتوما معايا. هنايا غناخذ العجين وضروري نستعملوا البنات بشويه دقيق باش نطلقوا هذا العجين. انتم غتشوفوا معايا الطريقه اللي سهله وبسيطه. نطلقوا بهذا الشكل. بهذا الشكل البنات غنحاول نبسطو على شكل طولي على شكل مستطيل، طريقه سهله وبسيطه. صافي غير بهذا الشكل. صافي وغادا نبدا نطوي فيه بهذه الطريقه اللي سهله وبسيطه. وضروري البنات كل وحده طويناها نحطوها في واحد البلاستيك باش ما تنشفش لينا. صافي انا غنستعمل بهذه الطريقه نكمل نطوي الكميه اللي عندي كامله ونرجعوا معكم. هنا البنات بعد ما كملنا طلقنا العجينه تاعنا كامله كيف قلت لكم ضروري تخلوها في البلاستيك باش ما تنشفش لكم العجينه. وناخذوا غير بالوحده ونخدموا. هنا البنات انا طاغيت نخدم فوق الطابله حيت الماكينه ضروري خاصها تلصق، ما عندهاش كيفاش تلصق فوق البوطاجي، فانا غنخدم معكم غير فوق الطابله. غنستعمل واحد شويه الدقيق
وغنسبحوا هاد العجين غير بشويه ضربوه ويبقاو دقيق. ما تخافوش منه البنات حيت هاد العجين كتبغي يجي شويه قاصحه. صافي غنطلق غير واحد شويه بهاد الطريقه، وغنحاول نطلق هنا في الماكينه. انا غنديرها غير في 3 كيف ما شفتوا البنات. غير بهاد الطريقه غنطلقها. طريقه سهله وبسيطه البنات. كيف ما شفتوا انا في الاول درتها في 3 ومره غادا نبدا نقص، وهنا غنديرها في 2. هما البنات انا هنا درتها في 2 وغنعاود نطلق غير بشويه. صافي في 2 هي الاخرى ضروري شويه يبقاو دوك الخيوط شويه غلاط، ما ترقوهمش بزاف. كيف ما شفتوا البنات كتخرج رقيقه بهذا الشكل. صافي انا غنستعمل بهذه الطريقه. غنكمل الكميه اللي عندي كامله بهذا الشكل ثاني، عاد نعاود نرجعو معكم باش نوريكم كيفاش كنقطعها في القطعه تاع سباكيتي. وهنا غنقطعها بهذه الطريقه في الاله تاع القطعه تاع سباكيتي. كيف ما شفتوا البنات بهذه الطريقه. من الاحسن البنات الا يكونوا 2 الناس باش تجيكم ساهله. بهذه الطريقه كيف ما شفتوا البنات. هي ملي كتكون بوحدك كتكون شويه الخدمه صعيبه، ولكن معليش ماشي مشكل غادي نحاولوا. كيف ما شفتوا البنات بهذه الطريقه كيجيو على هذا الشكل. صافي وغنسرحهم بهذه الطريقه. صافي هنا البنات انا راني بدلت البلاصه، نخدم في القبوطاجي احسن باش نخدم مرتاحه. وكنعتذر البنات الا ما صورتش لكم مزيان ملي كنخدم في الماكينه تاع السباكيتي حيت صعيبه عليا بوحدي. داكشي علاش. اول حاجه هنايا البنات كناخذوا بهذه الطريقه كنقطعوا هذا القنت وكنقطعوا. صافي وكنبداو كنقرصوا بهذه الطريقه على حساب بغيتوهم صغار ولا كبار. طريقه اللي سهله وبسيطه بهذا الشكل. كيف ما شفتوا الطريقه. صافي ونقطع. كيف ما شفتوا البنات طريقه سهله وبسيطه. صافي بغيتو تخلوهم بهذه الطريقه تخلوهم، ولا بغيتو ديروا لهم هذا الشكل على شكل وريده كيجيو على هذا الشكل. كيف ما شفتوا كنتمنى تكون واضحه ليكم. ونضغط عليهم بحال هكا. صافي انا غنستعمل بهذه الطريقه نكمل هذه الكميه اللي عندي كامله وندوزها كامله في الماكينه وارجع معكم باش نوريكم الشكل الثاني اللي غادا نحضر معكم. بالنسبه للشكل الثاني البنات غنديرو على شكل الضفيره بهذه الطريقه. غنحلو على 3 غير بشويه. نحاولوا نقادو البنات دوك الخيوط الا كانوا شي خيوط يعني قصار نزولوهم ونضفر بهذه الطريقه، ولكن ما نزيروش البنات بزاف حيت مازال غطيب لينا في المقله وغادا تنفخ. ضروري نخلو الفراغ. بهذه الطريقه نحل غير بشويه. وهنا من بعد ما ضفرتها البنات غنحاول نقرصها باش بنفس الطريقه اللي درت الاولى. كيف ما شفتوا طريقه اللي سهله وبسيطه
ونقطع. هذا هو الشكل تاعها، كتجي على هذا الشكل. صافي انا غنستعمر بهاد جوج اشكال تنكمل الكميه كامله اللي عندي ونرجعوا معكم باش نقليو هاد البوشنيخه. هنا البنات من بعد ما شكلت هاد البوشنيخه تاعي كامله كيف ما شفتوا معايا، ها هي شكلتها كامله بهذا الشكل على شكل وريده وشكل ضفيره وبهذا الشكل شكل طولي كيبقى يعني الشكل اللي بغيتو. صافي هنا انا درت الزيت بواحد الكميه اللي تكون شويه كثيره تسخن مزيان، والعسل تاعي اللي كنت حضرت معكم من قبل. وصافي وهنا غنحتاج واحد الكسكاس فاش غنحط البوشنيخه تاعي من بعد ما غادا نغمسها في هذا العسل ونحطها هنايا تسقطه. صافي هنا نخلي الزيت تيسخن وهانتوما معايا. وهنا البنات من بعد ما سخنات لي الزيت تاعي مزيان غنقص على النار تكون متوسطه وغنبدا تنحط في البوشنيخه تاعي. ضروري تنقصوا النار البنات باش ما تخطفوش لكم يبقاو خضرين من الداخل ويتحرقوا لكم من برا. صافي هنا غنخليهم حتى يطيبوا ويتحمروا لي مزيان وياخذوا اللون ذهبي. ما تخليهمش يتحمروا بزاف البنات، غير ياخذوا هذاك اللون الذهبي. صافي وغادا نسقطوهم مزيان من الزيت وغنحطهم في العسل حيت من بعد كياخذوا هذاك اللون تاع العسل، فما يحتاجش تحمرهم بزاف. كيف ما شفتوا غير بهذا الشكل غير يذهبوا لينا. صافي انا هنا غادا نبدا نصفي فيهم وغنسقطهم مزيان من هذاك الزيت تيتسقطوا مزيان وغادا نحطهم في العسل راه سبق لي حضرته معكم من قبل، راه غتلقاو الفيديو تاعو في القناه. صافي وهنا غادا نضيف الرميه الثانيه بنفس الطريقه، والبنات ضروري تنقصوا على النار باش ما يتخطفوش ليكم. اما بالنسبه الاولى غنخليها في العسل تتشرب العسل مزيان. وواحد النقطه البنات ما توافقوش عليهم بالفورشيط ولا المعلقه ولا الصفايه داكشي اللي كتخدموا به باش ما تهرش لكم البوشنيخه حيتاش كتجي هشيشه مازال سخونه غادا تهرس لكم. غير بهذه الطريقه هزوا العسل غير من التحت وحطوه فوق منا وخلوها حتى تشرب مزيان تقرب طيب لكم مره 100 ثانيه. عاد صفوها وزولوها حطوها في داك الكسكاس خلوها تتسقطر مزيان. صافي انا غنستعمل بهذه الطريقه باش نكمل الكميه اللي عندي كامله ونرجعوا معكم باش نوريكم الشكل النهائي كيف كيجي. وهذا هو الشكل النهائي تاع البوشنيخه. كيف ما كتشوفوا كيجي المنظر تاعها هائل، واهم شيء كتجي لذيذه وكتجي زوينه. كيف ما شفتوا هنا من بعد ما سقطرتها مزيان من العسل وبردات زينتها بالجرجان او السمسم على الشكل الورده، زينتها من الوسط والضفيره زينتها من الجناب. كنتمنى تنال الاعجاب تاعكم وما تنساوش لايك وما تنساوش اني احبكم في الله. والا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه تاعي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس. ومع السلامه في فيديو جديد ان شاء الله.